يا مساء السعادة. ناس كتير سألت هو هايبر وان في أقسام خاصة بالمطبخ والحلل والأجهزة المعمرة. طبعا هايبر وان في كل حاجة، يعني مش بس السلع الغذائية، في كل حاجة. خدهم في جولة النهاردة. وبرضو على فكرة هو في مطاعم كده فوق ممكن تقعدوا كده تاكلوا فيها، اللي هي زي البيتزات والحاجات دي. بص بقى، دي أطقم الحلل. أنا عايزة أقول لكم إن تقريبا كل حاجة من اللي انا بصورها يعني فاضل اخر قطعة، لاست بيس زي ما بيقولوا كده. هي طبعا بتنزل عروض جامدة عليها، بسبب ان ساعات ممكن تلاقي في قطعة او حاجة في الطقم فيها ديفو. يعني انا كان في طقم عجبني وكنت هشتريه، الطقم ده بالظبط اللي انا واقفين عليه دلوقتي، بس اكتشفت ان في لان هو كان في العرض، في بعض الطاسات فيه مجرحة. فبصراحة انا كنت هشتريه بس ما رضيتش اشتري. فبرضه قبل ما تشتري تاخدي بالك، هو فعلا ارخص من بره، بس ساعات بتكون في ديفوهات بسيطة في الحلل لانها بتكون معروضة ولاست بيس. لو هتشتري طبعا حاجة مقفولة بكرتونتها ممكن تكون سعرها مقلب بره او ارخص شوية. الحلل بصراحة تعتبر متنوعة جدا، يعني هتلاقي كل الانواع زي ما انت شفتي. ممكن تبدأي من اول 3000 جنيه لحد بقى 10 تلاف و15 ألف. عجبني ان هو في كل الحلل وكل المقاسات، والأطقم فيها تنوع، يعني في أطقم 3 قطع و4 قطع و5 قطع، 10 قطع 12 قطعة، يعني في تنوع كبير بصراحة. فلو انت حابة تشوفي الأسعار أو تشوفي مكان كده مجمع حاجات كتير، ممكن تشوفي هايبر وان. وكمان عايزه اقول لكم عنده معروضات خشبيه زي ما انتم شايفين، كل الطواجن الخشب بقى والبولات الخشب واشكال السمك زي ما انتم شايفين، كل الاشكال تخيلوها من خشب ممتاز يا بنات، وجوده فعلا فعلا فوق روعه. لكن طبعا زي ما انتم عارفين اسعار الخشبيات بتبقى غاليه لان ده خشب نوع كويس جدا. البوتاجازات بقى عايزه اقول لكم، كنت في عروسه هناك بتشتري، فلما سألتها هل فعلا البوتاجازات ارخص من بره ولا اغلى، قالت لي لا، ان هي واقفة بتشتري بوتاجاز ارخص من بره ب2500. طبعا بنتكلم في الكاش، لو انت طبعا بتشتري من بره كاش لا روحي هايبر، بيبقى عامل عروض كده على اسعار الاجهزة المعمرة دي. زي ما قلت لك بيبقى عنده كمان يعني لاست بيس مثلا او حاجات زي كده، بيبقى حامل فعلا عروض حلوة. بص بقى، يعني ما شاء الله عنده كمية متنوعة من البوتاجازات زي ما انتم شايفين، من اول 3000 جنيه و5 و6 و7 لحد بقى 12 زي ما انت شايفة اللي انا بفتحه ده. وكمان طبعا عنده الشفاطات اللي هي بتتحط فوق البوتاجازات دي، كلها بوتاجازات بيلت ان اللي انا بشوفها. شايفين انا بجد عاجبني ان انا بادئه من سعر 3000 جنيه، وكل بقى الانواع قدامي. يعني في عنده انواع زانوسي ده، وكان في فريش. والاسعار طبعا متنوعه. والبنت سألتها هل فعلا يعني اوفر من بره، هي عروسة وبتجهز، دي مامتها اللي بتخبط على البوتاجاز دي، بتقولي البوتاجاز ده ارخص من بره ب2000 جنيه. ربنا يتملها على خير ويسعدها، وربنا يتم لكل عروسة على خير. وطبعا فروق الاسعار دي بتفرق مع العروسة، لان انتي بتجمعي حاجات كتير، يعني مش بتشتري حاجة واحدة في جيزك. قبل ما تشتري كده دوري وشوفي طبعا الهايبرات الكبيرة دي ساعات بينزل فيها عروض حلوة. هايبر وان مش شرط ان انتي تروحي في وقت يعني عروض او حاجة، لا هي العروض عنده طول السنة شغالة، سواء على الاكل او على الاجهزة يعني. والاجهزة اكتر من الاكل. البوتاجاز ده بقى تحفة. بصوا فيه كام عين، يعني ابهرني بصراحة. فضلت اتكلم فيه مع طنط اللي هي مامة العروسة، ربنا يا رب يتملها على خير. كان ب31 ألف جنيه. بس بصوا انا جيت ادخله ما استحملتش. بصوا في كام عين، يعني 4 و2 جانبيين، يعني 6، وتقسيمتهم فوق الروعة، فوق الروعة. شايفين؟ كمان بقى النيو فلام، انا اتفاجئت ان هم ليهم سيكشن كده نيو فلام من كل بقى
المعالق السيليكون والحاجات دي كلها نيوفلام. انتوا عارفين طبعا نيوفلام دي ماركة محترمة يعني، فأي حاجة عاملاها ستانلس أو القطاعات القرمة، مش عارفة بقى انتوا بتسموها بلانشة ولا قرمة ولا قطاعة. وطبعا المغارف كلها بكل أشكالها. المعالق السيليكون زي ما انتم شايفين كمان، يعني الخشبيات دي بتبقى نظيفة جدا. انا عايزة اقول لكم ان دي نيوفلام. بصوا بقى الميزان كمان حتى حاجة كده معتبر، لكن الاسعار بتاعت نيوفلام في ذمة الله اسعار عالية جدا. طبعا نيوفلام معروفة. هنا كان عامل عروض كده على الرز اللي هو ال5 كيلو والشكاير الكبيرة دي، برضه حبيت اوريها لكم. طبعا الاسعار بتتغير يا بنات بسرعة. مش شرط تشوفوا نفس الاسعار لو رحتوا، لان طبعا الفيديو ده عدى عليه شوية، لكن انا بحب اوريكم الجديد في هايبر وان، او اعرض لكم ايه الحاجات المميزة جوه الهايبر. كمان المميز فيه انواع اللبن، انواع لبن غريبة يعني كلها زي ما انتوا شايفين. طبعا في الانواع اللبن العادية اللي احنا عارفينها يعني، لكن في بقى زي ما انتوا شايفين خالي من اللاكتوز، الناس اللي عندها حساسية اللبن دي وبتتعب من اللبن والكلام ده. كراتين اللبن طبعا بينزل عليها عروض، بيبقى فيها 5 أو 6. يعني لو انت حابة تجيبي الحاجات اللي فيها العروض دي هتوفر معاكي، اللي هي بتبقى كميات. وفي لبن اللوز وحليب جوز الهند، كل ده موجود عنده. بصراحة عنده تشكيلة فظيعة من كل المنتجات اللي ممكن تفكري فيها اصلا، يعني مينفعش تقولي في شركة ناقصة عنده. حتى التوابل يا بنات، يعني كان عنده سيكشن التوابل من كل شركات التوابل اللي موجودة في مصر. لا البان زي ما انت شايفه كل شركات الالبان موجودة عنده. طبعا هو كبير جدا. هنا بقى كل البريكفاست سريال الاطفال بتحبها، كل حاجة زي ما انتم شايفين، كل الانواع اللي تتخيلوها، والشوفان طبعا. انا عايزه اقول لكم ان انا مش من هواة التسوق خالص، انا من الناس اللي ببقى عارفه مثلا انا عايزه ايه بشتريه وبس، ما فكرش اغيره، ممكن اشتريه من اي سوبر ماركت. بس حبيت اوريكم السكشنز اللي موجوده في هايبر وان. كل سنه وانتم طيبين. ويا رب كل واحده مثلا بتجهز او بتدور على حاجه تكون استفادت من الفيديو. وزي ما قلت لكم دوروا لو انتوا بتشتروا، انزلوا شوفوا الهايبرات دي، بتبقى ساعات عامله عروض حلوه. كمان زي ما انتم شايفين عنده سكشن كده شنط مدارس ولبس على فكره، وعنده شوزات وكل الحاجات اللي ممكن تتخيلوها موجوده في هايبر وان. اتمنى الفيديو يكون افادكم ولو بمعلومه، وان شاء الله تابعوني في القناه واعملوا اشتراك ولايك للفيديو عشان يوصل لكم